سليمان، وانت يعني مع الاذان، هل الجنود اللي رايحين رادين في الممر في العنبر يعني يستفزونكم؟ هل حاولوا انهم يوقفونكم ان لا حد ياذن، لا حد يتكلم، لا حد؟ شوف، انا قلت لك غوانتنامو مثل موج البحر، يعني ليست على حاله واحده. فاحيانا يكون استهزاء بالصلاه واستهزاء بالاذان ويؤذونك واحيانا يخلونك تاذن بكل هدوء على حسب. حتى من قبل غوانتنامو، يعني انا اتذكر مره في معسكر قندهار، فكنت اذن، فكان الجندي اللي من على البرج كان يحرس، كان قريب مني فوقه، وانا اذن فكان يسبني وانا طناش مطنشه، الله اكبر الله اكبر الله، اذن كان يتفل علي. تصدق لما تفل سبحان الله تذكرت الصحابه، ذكرت القصص هذه وان كيف كانوا يؤذون بسبب دينهم وبسبب كذا، فحسيت اني دخلت يعني دخلت المدرسه هذه خلاص. يعني صدق الجو غير، يعني استقبالي للمعاني الاسلاميه اختلف عن اول لما انت تحفظ لك نص شرعي مثلا ولا معلومه ولا تتعلم ولا متن ولا كذا تحس بنجاح. بعد غوانتنامو احس انها مهمه، يعني يجب ان تؤدى، وامانه يجب ان تؤدى يعني كما يحب الله سبحانه وتعالى. في السابق كانت تشريف، بعد غوانتنامو لا تكليف. يعني حفظي هذا كله ما انا اعتبره تكليف، الله يعين، الله يعين يا رب، يعني مو نفس اول. فهذا الصراع، هذا الاستهزاء مهم لتصفية المعاني الإيمانية من الشوائب. لما الشيخ محاط بمجموعة من المريدين والمحبين والمبجلين، هذا يفسد قلبه، لأن أنت الدين أصبح عندك وسيلة قاعد تكسب منها، حتى لو كنت مخلص يأثر، شاء أو لم يشاء، شئت أم لم تشاء. لذلك الصحابة كانوا يكرهون قرع نعول الأتباع خلف المتبوع، يكرهونها ويجعلونها هي التي تفسد قلب الإنسان مسلم. ليش؟ لأن فيها فيتأذون منها المخلصون. اليوم مع الأسف يتباهى، يعني عنده 100,000 متابع، 100,000,000 متابع، عنده يعني التباهي والتفاخر بهذا الكم من الأتباع والدروس. لا لم يكن هكذا الصحابة. يعني كل شيء أنت يعني هذه المعاني الإيمانية عندما تصطدم مع المناوئين والشانئين والمبغضين قاعد يصفيها، تصبح مثل المنخال. لذلك أحيانا حتى أنا أجدها، والله لما أجد بعض الردود اللي تطعن فيني، يعني بعضهم يقول لي احذف، أقول له لا، هذه مهمة لإيماني، اتركها. لأن هذا الشخص اللي قاعد يذم قاعد يسوي توازن بين، جزاهم الله خير بارك الله فيهم، المحبين ونبادلهم المحبة في الله، جزاهم الله خير. فهذا المبغض الكاره قاعد يسوي لي أنا نوع موازنة، إن لا يا فايز ركز على الله سبحانه وتعالى، الناس لن يرضوا عنك، لن يجتمعوا على حب إنسان. فاعمل لمن يعاملك حبا بحب، يبادلك حبا بحب، وهو الله سبحانه وتعالى. صورة المعتقل اللي نايم بسليمان، يعني بعض الصور ما قدرت تعرف أو تتعرف عليه لأن وجهه مغطى، لكن نلاحظ وجود رجل يعني صناعية ما يصير ما تعرف هذا المعتقل. والله صحيح، هذا يغلب على الظن أن الأخ أبو عمر الليبي، طبعا هناك أغلب الشباب بالكنى يعني، فالأخ أبو عمر الليبي أتوقع هو. في عندنا شباب مبتورين القدم،
يعني هذه الارجل الصناعيه معاهم قبل المعتقل، يعني مو جراء لا الحرب. لا اللي قبل المعتقل شالوها عنهم لأنها كانت زينة، وعطوهم رجل صناعية سيئة جدا، رجل صناعية سيئة جدا تؤلمهم. يعني هذه ما يعرفها إلا المبتور لأن العصب، يعني أسفل الرجل في المكان المقطوع يكون في عصب، فيكون المكان حساس. فهم أخذوا منهم الرجل اللي الجيدة لأن هذه مسألة الرجل الصناعية عند المبتور ترى شيء مهم جدا، ما الله الحمد لله الذي عافانا ما نشعر فيها، فعلا شيء مهم. وأحيانا يعاقبون المعتقل ويشيلون عنه الرجل الصناعية عقوبة كعقاب. شلون يتنقل إذا نزعوا عنه؟ يدبر حالك، يزحف زحف. حتى لو نقلوه للتحقيق مثلا أو لا، يحطونه في أحيانا يبون له مثل هذه المشاية، وأحيانا لا، وقت ما يبون ينقلونه من مكان لمكان يبون له الرجل بس ينقلونه للتحقيق، لما يرجع يشيلونها منه. هني لاحظوا ان في عنده اغراض، في عنده وساده. طبعا هذه الوساده ما يابوها لنا الا بعد اكثر تقريبا من 10 سنوات من الاعتقال. فهذه الصوره واضح انها بعد تقريبا يعني في 2011 اللي هي وقت اللي احنا سميناها السنه الذهبيه في غوانتنامو، اللي هي ايام الربيع العربي. نعم، ولا قبلها ما كان عندنا وسائد يعني. وعلى طاري العقوبة بسحب الرجل المبتورة، كذلك في أخ يعني خلعوا أسنانه يعني الأسنان السليمة، هو كان عنده سن مسوس، خلعوا الأسنان السليمة وأبقوا السن المسوس، بعدين خلعوا السن المسوس، فبعدين عطوه طقم أسنان علشان يقدر يأكل، لأنه ما قام يأكل، قام كله يبلع وصارت له مشاكل كبيرة في الهضم، فعطوه طقم أسنان. فأحيانا مع العقوبات يسحبون منه طقم الأسنان. تصور طقم الأسنان يسحب كعقاب، فما يقدر يأكل، يبلع بس يبلع، عقوبة يقول لك. فأحيانا احنا شلون نعرف أنه هذا هو معاقب ولا لا؟ إذا قالنا السلام عليكم نعرف أنه معاقب، بس معاقب خلاص. فالله يفرج عنا، أخ حبيب جدا ودمه خفيف، ودائما نمزح مع بعض، إذا قال السلام عليكم نضحك. وما زال معتقل؟ ها؟ إيه ما زال، الله يفرج عنا يا رب. الصورة اللي بعدها هذا كرسي الإضراب. لما الأخ يضرب كان في المعسكر، هذه طبعا هذه تشارلي، عنبر تشارلي، سي فوق عنبر تشارلي. فلما الأخ يضرب عن الطعام، وغالبا الإضراب يكون بسبب مشاكل القرآن، فيجيبون له كرسي الإضراب عند الزنزانة، يركبونه عليها ويقيدونه ويغذونه بالقوة ويرجعونه الزنزانة مرة ثانية. نلاحظ بالصورة أبو سليمان قاعدين يعني المعتقلين يصلون جماعة، أعتقد هذا في الرابع اللي كانوا يعني مسهلينها للمعتقلين. لا، هذه الصورة في المعسكر السادس في أيام السنة الملكية الذهبية اللي 2011 و2012. سمحوا يعني في 2011 و2012 يعني خففوا الإجراءات عن المعتقلين وسمحوا في كل غوانتنامو. لا، الخامس انفرادي، السادس أصبح جماعي فترة سنتين، حتى جاء الجنرال جون كيلي وانتقم من المعتقلين بسبب مقتل ابنه في أفغانستان. متى وصل؟ 2013. تحول سنة البحبوحة هذه، طلعها من جبودنا يا رجل، يعني ذبحنا فيها. فالقصد هذه الشباب قاعدين يصلون جماعة ما شاء الله في السنة اللي يعني احنا سميناها السنة الذهبية. لا حتى الصورة اللي بعدها ابو سليمان لو تلاحظ اكل بالضبط وكراسي احسنت. هذه كلها ايام السنة الملكية في المعسكر السادس. طبعا في المعسكر الخامس وقتها انفرادي، يعني في نفس الوقت اللي المعتقلين اللي في المعسكر السادس جماعي، اخوانهم في المعسكر الخامس في انفرادي. انت وين كنت؟ انا كنت وقتها، شوف 2011 و2012 ما كنت كنت في نص 2012 يابوني المعسكر السادس. قبلها انا كنت في بابا بلاك معزول، انا وتقريبا 7 من المعتقلين عن بقية المعتقلين كلهم في بابا بلاك.
بعدين اخذونا طبعا من 2008 عزلونا. يعني ما عشت المرحله الملكيه؟ لا اخرها عشتها ل 2011 نص 2011. بعدين اخذونا المعسكر الخامس لبضعه اشهر، ثم بعد ذلك في اخر 2012 او نص 2012 تقريبا نقلوني السادس. فلحقت على اخر الايام الجميله هذه في المعسكر السادس اللي يعني سمحوا لنا بكثير من الامور. لاحظ الزنزانه مثل ما انا قلت لك، هذه زنزانه المعسكر السادس. الخامس انا قلت لكم السرير يكون مقابلك مباشره. المعسكر السادس لا، على جنب. طبعا هذه الاغراض مثل ما احنا قلنا من قبل، المره حاطين لكم يعني سليبرز ماتريس اكثر من وكذا، نوع مو كل الاغراض تكون موجوده متوفره في السادس. لكن في 2011 و2012 لا، الاغراض كانت اكثر من كذي. سليمان ملاحظ انا بكل صوره القحفيه موجوده. هذه فقط للاعلام، لكن قلت لك في اخر السنوات لا، اعطونا اياها، خلوها عندنا. لاحظ المكيف، انا كل ما اشوف المكيف هذا اتذكر الزمهرير يعني في شفاط، الفتحتين اللي فوق راسك، في واحد شفاط وواحد اللي فوق الراس اظن المكيف، والثاني الشفاط على ما اتذكر. احنا ايش كنا نسوي؟ عادي الحين لان الامريكان اكتشفوها، فانا بقول لكم خططنا شنو كنا نسوي هناك. طبعا شايفين قبل لا اقول لكم عن المكيف، شايفين المرآة؟ هذه المرآة تعكس وجهك، تخليه بصورة غير سوية، يعني مو مرآة تعكسها بصورة صحيحة، مقعرة، يعني مقعرة محدبة شوي كذي، تحس ما علشان تشوف وجهك بطريقة غير يعني شيء نفسي، عامل نفسي. راديو رينج معسكر ترويض الخيول الجامحة. فايش كنا نسوي في المكيف؟ برد شديد وممنوع اي واحد يغطي المكيف. كنا نسوي؟ كانوا يعطونا تي بي اللي هو المنديل، الرول. شو يسوي؟ يلفها على ايده 1 2 3 4 5 يعطينا اياها. فاحنا ايش كنا نسوي مع كل وجبه؟ ممنوعين من الاكواب. كنا ناخذ يعني كنا ناخذ المنديل، نبلله شوي بالماء ونضرب فيه المكيف، يلصق، الثاني يلصق، الثالث يلصق. بعدين الجندي كان يشوفها يقول لنا نزلوها، اللي ما ينزلها عقوبه. فكنا نضطر شنو؟ نحن ننزلها. فسوينا خطه ثانيه، كنا نجيب التي بي. شنو الحكمه من نخفف البرد، برد صقيع. الماي مع الهواء البارد راح يعطي هواء بارد اكثر. لا لان لا مو يمسك، يغطي. يلصق. انت شايف المنديل لما تبلله بالماء وتضربه بالطوفه يلصق بالطوفه بالحائط، صح ولا لا؟ هذا يلصق بالمكيف. فقال لنا نزلوه. فايش كنا نسوي؟ كنا نجيب نفتلها فتايل وندخلها. زين، يلا تعال طلع الحين. نفتلها وندخلها. طبعا ما تمتلي، على حسب انتم حظك. مرات ندخلها بشوي يقولنا طلعوها. فمرات بعضهم شي يسوون يملونها، بس وين تمليها انت؟ يبي لك جبل من المناديل عشان تملي. يعني خطه غير مجديه. حل ثاني ايش كنا نسوي؟ كنا ناخذ ما نجحت هالخطه، ما نجحت والله، فشلت وبجداره فشلت. الخطه بلان بي. الخطه باء، كنا نجيب اوراق المحامين. هذه طبعا كلها اكتشفوها على اساس لا احد يعلق لي يقول لي لا تفضح اخوانك اللي لا زالوا موجودين، لان كل خطط يعني الصراع مستمر. كل ما نطلع خطه جديده يكتشفون الامريكان نطلع خطه غيرها. كاميرات موجوده، كاميرات تسجيل موجوده بالضبط. فكنا نجيب اوراق المحامين ونحط عليها من وراء مسحه صابون مبلل ونلصقها وتلصق. اكتشفوها واضحه، فقالوا لنا نزلوها. نزلوها تمام. ايش كنا نسوي؟ نجيب قلم، لان القلم مو مسموح وقتها الا في وقت لما تقول له عندي رساله للمحامين. طبعا كلام فاضي، المحامين حتى ما لهم اي دور يعني في القضاء، ولا في محاكمات اصلا، بس كنا نستغل طيب اذا ما في محاكمات، بعضهم يتساءل ليش سمحوا المحامين؟ لإضفاء شرعية قانونية على غوانتنامو.
ان لهم حقوقهم وفي محامين، بس ما في محاكم. يعني ليش محامين؟ حركه سياسيه. فايش كنا نسوي؟ ناخذ اوراق المحامين ونلون عليها فتحات، فتحه نفس فتحات المكيف، ونغطيها من ورا بالصابون ونلصقها، فالجندي يمر يطالع، لا المكيف مفتوح، اوكي ضبطت وضبطت ويروح. والله استمرت هالحركه اشهر لين ما جندي تعيس شافها ولا اكتشفها. والله رسام هذا اكيد اكتشفها. لا لان الله يهديه واحد من الشباب الله يسامحه ما كان معطيها صح بالصابون من ورا، فلما يو تفتيش تهتز فقامت تهتز من فوق فكشفنا الله يسامحه الاخ. فاضطرينا ان احنا يعني صراع مستمر مع الخطط. اي كنا نجيب الصابونه في النهايه نبللها بالماء ونمسحها مسح على المكيف، مسح. شلون ليش؟ الصابونه بنفسها تدخل يعني تغطي تسكر الفتحات. ما مرت فتره ابو سليمان عليكم اخترب المكيف بالمعسكر بالعنبر؟ يعني وقف ما في مكيف؟ لا هم يوقفونه، تعمدون. اي يعني في عنبر اوسكار الانفرادي اقسم بالله اختنقت ما اقدر اتنفس، مسكرينه عمدا. كنت احط فمي في فتحه الباب السفليه علشان اخذ هواء من الممر، مسكرينها علي مكيف ما اقدر اتنفس. والله الخامس؟ لا هذه في المعسكر الاول اي ما اقدر اتنفس. في المعسكر الخامس مره سكروا عقوبه، سكروا المكيف علينا، فالمكيف الزنزانه قامت تندي ماي ساح لأنه باردة جدا الزنزانة، فسكروا المكيف صار حر شديد جدا فكله ماي، الزنزانة كلها صارت ماي. توقع الحر الشديد كان أرحم من البرد؟ والله بيني وبينك بالنسبة لي أرحم، نعم أرحم والله، إلا في مرحلة إذا وصلت لمرحلة الاختناق أنك إذا ما تقدر تتنفس يعني.